يا الله. حياك الله طاهر السلام. حياكم الله شباب، حياكم الله، حياكم الله شبابنا. والله اليوم حبيت شوية أسوي بث مباشر، صار فترة ما مسوين. الجو صاك، هسه بالساعة بثنتين بثلاثة إلا ثلث. حياك الله أمير عيوني، حيا الله الريشة العجيبة، شكو عليكم يومكم بعد أبو زهراء، حياكم الله جميعا. نورك حبيبي فراس، حياكم الله. والله صارنا فترة مقطوعين بعد شو اسمه الشغل، هذا ياهو كرار الزرقاني، هذا بعد عدل انا قالوا مات. حياكم الله جميعا، حياكم الله. هو امير وين الصيد السمك بعد؟ وتقدر توقف على البحر موت برد. شوف الجو اليوم شلون غير ضباب لحد الان، الساعة بثنتين بثلاثة الظهر راح تصير ضباب لحد الان. وين نقدر نصيد سمك؟ هلا مسلم، توني ارتخابر لك بالقرآن، كضيت التليفون ارتخابر لك وما ادري شلون نسيت. حياكم الله. والله اليوم انت حبينا شوي ضايجين، ما عندنا شيء بالبرج، قلنا خلينا نسوي هذا بث مباشر. حياكم الله. شوفوا حالنا، هذا شوف انقل بالماي وارجع لي ورا. هاي الحنفية سدوها، بعد نجيب ماي من البيت، اجيب يعني مو من البيت، من ابن عمي عنده قراده اجيب من عنده. وين انت؟ لو افر الكاميرا هسه على وجهي تموت ضحك امير. يا بقت لحيه بقت دنيا، طقيتها اللحيه بعد ماكو لحيه، ملتهي بنقل الماي. حبيبي كرار والله مشتاق لك بالقرآن، اخبارك صحتك امورك؟ حبيبي كرار الغالي، تحياتنا لكم شباب. عمي انت اهم خبر اسمه حبيبي مسلم الميساني، تحياتي. هسه بعد شوي خابر لك مسلم. شوف الجو اليوم يعني حتى واحد والله ما له خلق يعتني بالحمام. هاي امداد طيور صار لي فترة ما منظفهن، شوية ظهري وجعني وشغل ما جاي نلحق. بس زوجت الحمام، زوجت 10 زواج، طبقتهن وطبقت حمام. الله يساعدك امير، ان شاء الله نسمع اخبار طيبة عنك حبيبي. والله انا زوجتهن هم صار لي تقريبا اسبوع، 10 ايام من طبقت الحمام. بعد تعرف احنا نسوي فرخات شتوية، بس حجول ما عندنا، ننتظر الحجول يجن وبشهر الواحد. هاي حبيبي امداد بلنقوده، ننتظر الحجول ان شاء الله يجن والله كريم. هاي الحمام طبقته، هاي نشوفها لابدات. شوف ايش بيه اللابدات، حاولت. هذا من الزعيم البورش. هذا حبيبي امير الغالي وردة. الحمد لله امداد، الحمد لله والله بخير. يا هابا مين دوا فوين اوصي صابي بنت ابو اونغا، هاجي يحكي ويا ولد هنا منا. تحياتنا لكم شباب. والله اليوم حبينا بس نصور هيجي ضايجين.
هذا التوربو، صورة مو واضحة طبعا. لا هذه الطيارة، شوفوا لنا شوية أراكم هاي الطيارة. هاي الطيارة مالتي، نطلعها هنا. أو على كيفك على كيف. طبعا هذا الفحل فاي 6 مرات الأول بجنحة، وهاي الطيارة اللي ماخذ بها أول ناشونال على الدنمارك، وهذا 6 مرات الأول بجنحة ماخذ، وغير عندي يمكن 3 مرات رقم 2 و4 مرات رقم 3، طبعا على المقاطعة مو على النادي لو على الهاي. وهذا الله، وهاي الطيارة حفيدة نينا، والفحل حفيد هاري ابن الكافندش مباشر بشهادة جون هويمنز. وهاي عندنا طواير بعد، اكو بعد كم زوج ما طابقن، هذلنا طوايرهن ان شاء الله. فد يجوز الاسبوع الجاي اطبقهن، احط خانات هنا واطبقهن. اي حبيبي هاي اسمها دانيا الطيارة امير، هي اللي اسمها دانيا. طبقت على هذا الفحل، لان هذا الفحل ما شاء الله كلش خوش فحل يعني، وفاي 6 مرات الاول بجنحه. الله والتوفيق من الله بعد. وهنا يا يمه دفو دفو بارد عندنا ترى اليوم، شاعلين شوفات. حتى الطيور مال السباق طبقتهن، هاي طيور السباق، هاي كلهن 2020 اريد البنهن كلهن. تسلمون حبايب شباب، اريد البنهن ان شاء الله. وهذا هنا هم طبقناه. جوعانات بعد ما يعطينا كل هواي. هسه انتم بالعراق شلون اخبار سباقاتكم؟ جابوا الموطة، هاي سيارة تبيع موطة. هسه هذا اللي عجبه يروح يشتري موطة يروح له، راح يظل في 10 دقائق هنا وبعدين يروح. حبينا هيك نسوي فيديو صغير نتواصل وياكم، ضايجين ما عندنا شيء. وهذا الجو اليوم كلش قافل علينا الجو. طبعا عالقين بردات على مود المطر، هاي على مود المطر، لانه لا تمطر الدنيا 24 ساعة مطر. شوف القاع 24 ساعة رطبة. اي انتم يبيع غاز، احنا لا يبيع موطة. صدق هم عندي ابو الغاز، بس ابو الغاز معود يجي من الصبح يقعد الموتة. شلون اجواء باردة كلش والله. يونن يونن.
تحياتنا لكم شباب. شلون ما عندنا كوكسيدي يا حبيبي، ما لها غرض الكوكسيدي. هاي شوف الطيور قدامك، حتى ما منظف لا بين كوكسيدية ولا دنيا. الحمد لله والشكر. تحياتنا لكم شباب، حياك الله سيدنا، ربي يوفقك اجمعين. رحم الله والديكم، وتواصلنا وياكم 10 دقائق، وإن شاء الله نلتقيكم وقت آخر. تحياتنا لكم جميعا شباب، مع السلامة.